ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين قناة ام ياسين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت ان شاء الله نشارك معكم واحد الحانوت جاب التقدم في الاخر تاع التقدم قريب لصيدليه زينب. واحد السيد حل هنايا زوين ما شاء الله، عنده كلشي داكشي زوين. انا غنبدا لكم ان شاء الله بالتقشرات اللي داير لهم ثمن معقول. الاخ معكم ان شاء الله يقول لكم الثمن. ثلاثة تقاشر ملونين 120، ثلاثة ب 120، 2 دراهم الوحدة. فيهم الالوان. فيهم الالوان اللي بغيتو، كحل، ابيض، الموف، اللي بغيتو كاين. كاين سربيتات حتى هما. السربيته كبيرة 160. كبيرة ما شاء الله، تقرصي وتعاودي ما شاء الله تبارك الله. زوينة ما شاء الله. فيها الالوان. الفوطه 10 دراهم. فات ب 10 دراهم. هادو بوديات زويونين كيتيراو. كاين اللي فيه ال col وكاين اللي بلا col. 15 درهم. 15 درهم. فيه الالوان، فيه ال gris وفيه الالوان. وفيه الكحل وفيه تاد. ال donné وال pyramidal 30 درهم. ما شاء الله زوين هادشي، عاوتاني مزيز زوين، عنده داكشي غزال. فيه الالوان. كيتيراو زويونين. بغيتو. ما شاء الله. ال body نص كم 15 درهم. زويونين تا هما كيتيراو. 15 درهم. فيه الالوان. فيه الالوان، فيه الكحل، فيه ال pistache، فيه الخضر. لا. 10 درهم. حديت ولا حرج، داكشي عنده زوين ما شاء الله في اللوينات وكيتيراو حتى هما كيتيراو اخويا تبارك الله، راه grande taille تلبسهم. 10 درهم. تخيروا عزلوا اللوينات اللي بغيتو. هما حتى هما تاع الشارفات هادو ولا تاع البنات؟ ديال العيالات الكبارات 10 درهم. شي حاجة راه فيهم الالوان 10 درهم ال donné. ما شاء الله حتى هما تيتيراو، كلشي عنده كيتيرو يلبسهم للصغير والكبير. 10 درهم والدونيات 15 درهم. ما شاء الله اللهم بارك. 15 درهم فيهم الباج وفيهم الابيض وفيهم ال gris. ها انتم كتشوفوا اللوينات ديالو هنايا. السوتيانات 40 درهم. هادو حتى هما grande taille. فيهم les tailles. ما شاء الله. السوتيانات غندير لكم بهاد l'ensemble الفوقاني. 30 درهم. فيهم اللوينات. ال donné وال pyramidal 30 درهم. 30 درهم. الليبه 5 درهم. عندنا هذا ثاني كولون البنات، كولون 80 درهم. ما شاء الله زوينين. فيه deux faces. Deux faces. مقطن من الداخل. مقطن من الداخل. 80 درهم. كيبيعوا 150 درهم، 120 درهم، 80 درهم عندنا. 1900 ما شاء الله. انتما عنده اللوان. فيه اللوان، فيه اللوان، فيه الكحل. ها انتما فيه الكحل، الكحل ديالو ها هو انتما كتشوفوا. كاين القهوي حتى هو راه فيه زوين. كاين الكحل حتى القهوي تيجي غزال ومبطن كما قال لكم الاخ من الداخل، مبطنين زوينين من الداخل. انتما شفتوا مبطنين زوينين حتى على برد راه تلبسي بحال الا لبستي جوج ولا ثلاث سراول. عنده هاد السراول عاديين حتى هما راه غلاض ما شاء الله زوينين. هانتوما كتشوفوا حتى هما مقطنين من الداخل، ما تحتاجوش تلبسوا جوج سراول، غير سروال واحد تبارك الله راه كافي القاضي الغرض. هذا السروال مقطن، هذا مقطن حتى هو مقطن. مقطن. داكشي اللي قلت لهم اخويا السي محمد. السروال ديك الماركة. حتى يتير حتى هو كلشي، هذا يلبس الغليظ والرقيق كلشي ما شاء الله عنده زوين والله. انا اول مرة كنصادف الحانات ديالو، تقديت من عنده عجبني، عاد رجعت عنده ان شاء الله بغيت نشارك معكم. 6 درهم. وكاينين هاد السوتيانات حتى هما 40 درهم. 40 درهم. معقول البنيته. فيه اللوينات. بسم الله. فيهم هانتوما فيهم البيج، فيهم البيض، ال gris، الشويبه، ال rose. هانتوما كتشوفوا واحد الماركة حتى هي اخرى. هانتوما كتشوفوا اللوينات زعما حديث ولا حرج، عنده داكشي زوين واللوينات زويونين ما شاء الله. تلقاو فاش تخيروا باش تعزلوا. هانتوما الستيبات حتى هما شي حاجة زوينة. هادو تا هما deux pièces 30 درهم. Deux pièces تا هما 30 درهم. 30 درهم. Donné pyramidal 30 درهم. هادو 40 درهم. السوتيام 60 درهم deux pièces. فيهم اللوانات وفيهم les tailles. هادو كاملين 60 درهم. هادو كاملين هاد الصف كله. 60 درهم. فيهم اللوينات، واحد اللوينات واعرين زوينين ما شاء الله، لوينات غزيولين، فيهم الاحمر، الشويبه احمر، هادو حتى هما هانتوما شفتوا ما شاء الله، راه واحد اللوينات زوينين زعما ما نقول لكمش والله، غير الصورة يقدر ما غتبين لكمش الالوان كيما هما زوينين. وهادو شحال اخويا السي محمد؟ هادو نعم اختي، هاد العاديين هادو 30 درهم، هادو 30 درهم، 30 درهم حتى هما فيهم les tailles، les tailles اللي هادشي اللي بغاو، فيهم grande taille كاع. هذا 15 درهم. هانتوما تشوفوا فيهم الابيض، فيهم البيج، فيهم الازرق، فيهم ال gris. البيج هادو تا هما 30 درهم. هنا كلشي 30 درهم. 30 درهم. السوكيامات ديال 40 درهم، 30 درهم. هادو 30 درهم زوينين. وهانتوما كاين هادو حتى هما تاع الشبيكه، شي حاجة راقية وزوينه، ولا لبستي عرفتي شنو لبستي ما شاء الله زوينين. كتشوفوا اللوينات ديالهم كي جايين ما شاء الله. واش تيبانوا لكم ما شاء الله، كلشي عنده غزال وزوين. غنقول لك انت الحاجة، انتما كتشوفوا الكولونات حتى هما 15 درهم، فيه الالوان، فيه ثلاثة الالوان، 15 درهم، فيه الابيض وفيه الكحل وفيه الشيبي. كاين 15 درهم، قولي ليهم 15 درهم، 15 درهم. وخاص ديتهم انا والله ديتهم زوينين، كيتيريو ما كيقرص ما والو. لا انا ديتهم والله الا زوينين، صدقوا زوينين. 15 درهم هما هادو اللي كاينين هنايا. خمسة 25 درهم اختي. هاد الجلسة ثاني 30 درهم جوج. هانتوما هاد الكونات اللي بان لكم شفتو، هانتوما حتى هما تيتيريو زوينين. وهادو تيديرو 20 درهم. هادو كورونات النمر، في اللوينات، كاين القهوي، كاين البيج، كاين الكحال، فيهم اللوينات حتى هما زوينين. 400 هادو 20 درهم. وكاينين هادو الاخرين حتى هما تيديرو ثمن معقول، حتى هما زوينين سخان، فيهم الشويبه والكحال والبيج والحمار. المهم حدث ولا حرج، كلشي ما شاء الله عنده زوين. وحانوت ديالو راه التقدم الاخر في الشارع، التقدم اللي جاي الا كنتي جاي من poste البوليس كتهبط مع الشارع حتى الاخر، بحال كنتو غاديين لصيدليه زينب. صيدلية زينب جيت هنا في هاد سميتو في هاد الاخر تاع السواري، في التقدم الشارع، التقدم اللي ولا دابا عامر داوتيات في مراكش. هانتوما غتنزلوا مع الشارع كتقربوا السرير، هو كاين في هذا سميتو حانوتو هنايا. هانتوما راه كلشي ما شاء الله عندي زوين وباين واضح، كلشي عنده غزال ما شاء الله. واللوينات حدث ولا حرج، وينات زوينين ومعقولين ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا. مرة اخرى ان شاء الله الا جاب شي حاجة جديدة راه غنشاركها معكم، لا في سليبات ولا في سوتيانات ولا في كل شي محل زوين وغزال. انا قلت لكم عيب بالصدفة صادفتو وعجبني تقديت من عنده، وسلعتو qualité زوينة ما كتخسر، ما زعما كتعجبكم. استعديتها من عنده تعجبتني بزاف والله العظيم زوينة، ولبس ورد ماشي شي حاجة اللي ماشي حاجة qualité و vrai زوينة. واللوينات كما قلت لكم راه ما شاء الله اللوينات اللي لونين ستيك في لون. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وما تنساوناش من واحد ال j'aime partage باش تعمل فائدة للجميع، وبارطاجيو مع الاحباب ديالكم، بخصوص الناس اللي في الداوديات. هذا المحل راه زوين كما قلت لكم، كاين في الاخر تاع الشارع تاع التقدم اللي ولا دابا تيعمر في العشية، راه كلشي عنده ما شاء الله زوين. ما نقول لكمش زعما تجي، والخميس ان شاء الله غادي يكون جديد، وضروري غادي ان شاء الله نعاود نجي نبارطاجي معكم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله، ودمتم في رعاية الرحمن، والى الملتقى.